السلام عليكم. غنشوفوا هذه العمارة هذه فيها des appartements كيختلفوا في المساحات، كاينه من 79 mètres carrés حتى ل 144. بالنسبة لهذه 138 mètres carrés، appartement زوينه، très bien finie، الارضية رخام كامله، الخيال، les spots LED، préinstallation ديال clima aluminium de confort و l'espace، كاين l'espace كثير. بالنسبة لهنا صالون كبير plus un séjour تقدروا تستغلوا تاني تما. و l'intimité ديال الدار كتبقى ليها. هنا كنلقاو cuisine تبارك الله كبيرة avec une terrasse كبير. اغلبية ديال العيالات كيبغيو بحال هاد les cuisines يكونوا على la cour. كاين اللي كيبغي يزيد la cuisine في هاد la terrasse، هذا التراس ديالها. من بعد راه غنصور لكم المساحات الصغار في هاد ال immeuble. دابا لضيق الوقت كنصورو في الليل. بلاكارات في les chambres كاملين، les chambres كبار. هنا chambre ثاني كبيرة avec balcon، placard. الموقع من احسن المواقع اللي كاينين في عين السبع. اللي بغا des appartements يتصل بينا، كاينين في عين السبع. الثمن 11500، كيقاد فيها شوية المقاول. هنا chambre parentale تبارك الله كبيرة bien finie. donc هادي كما قلنا 138 mètres carrés. اللي بغاها يتصل بينا نوريوها ليه ان شاء الله.